شفت وحده عم تتصور هونيك بقلب سهره وكثير محمد سألها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي، شكلها كثير حلو مهضومة. wow عم يرقصوا. Sorry، فيني اخذ وقتك دقيقة بس؟ كيف عم بتصور؟ بس بدي بس ثانية بس، sorry عن جد. Okay، معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. Hi. بدي اقول لك اسم الله شو سر جمالك guys، خطيرة wow. من الله. Wow wow، اسم الله مرسومه رسم على فكرة. Thank you. بدي اقول لك، عامله شي عمليات تجميل او بوتوكس او filler؟ Filler ايه. شو عامله filler؟ مش شايفه، عند بليسا. عند بليسا اللي كانت عم تصورك. Wow خطيرة. قد ايه كلفك ال price؟ ايه 120. بس حلوين كثير اسم الله، ليكوا شبابها شو حلوين guys. بقى بدي لك، انت مع عمليات التجميل ولا ضد؟ وشو بتعطي نصيحة لكل امراة لتحافظ على جمالها؟ اكيد مع عمليات تجميل، و شو النصيحة؟ بنصحها انه ال vitamins المضبوطه، مي، sport، انتبه على حالها. مزبوط مزبوط، خذوا هالنصيحه. طيب شو اكثر شيء بتحبي بحالك؟ كل شيء. كل شيء ها؟ بس اسم الله منخارك حلو guys، مرسوم رسم. عامل شيء تجميل ولا؟ طبيعي طبيعي. طبيعي. طيب اسنانك طبيعية؟ لا. فيني اعرف قد ايه ال price كمان؟ Veneers، 2000. بس كثير حلوين اسم الله، ليك شو حلوين، ضحكتك حلوة. Thank you. بدي لك اسم الله انت مثل القمر ومرسومه رسم guys، wow خطيرة خطيرة. Thank you كثير لك. يلا bye.